بغيتينا بغيتينا ال beef، قال لهم سرطات قبلتني في الدار ياه. او او. لوطا عراك بالقنطره. او. كاع ما غينسالك زكولا راس. جلوطة عراك في القنطرة، كاع ما غادي نساو لا طرا. جلوطة gang motherfucker. خوتي قودناها. راه القودة راه تنكن. She wanna fuck with me but I don't get the time. ريحانة وكاردي بي وبكرهم تيتخانة وكميتنا cannabis وجاية من غفساين كميت. السلام عليكم ومرحبا بكم في الحلقة الثانية من برنامج راب نيوز. Bien sûr، الا كنتي اول مرة غادي تفرج فيا، غادي تشترك في القناة دابا وغادي دير j'aime وغادي تخلينا في الكومونتيرات الاراء ديالك، وبغيتك تعبر بكل حرية في الكومونتير، حيت بالافكار ديالكم كاملين كنجمع les informations وكنحط حلقات زوينة بحال هذه. هاد الحلقة هذه غادي نسلطوا الضوء على الرابوره المكناسيه قرطاس نسا. قرطاس نسا صراحة انا ما كنتش نعرف، يعني انا واحد الانسان اللي متبع الراب المغربي ما عمري زعما الصراحة سمعتها. المهم ما عرفتش علاش، وهي كانت دايرة ال buzz من شحال هادي، كانت دايرة واحد ال buzz في محلو، واحد ال buzz اللي بقيمته، فهمتي؟ Alors انا ما كنتش نطلق وعرفتها عن طريق زعما التيفلون. هذه صراحه، يعني عرفتها فاش بديت تكلاشا مع التيفلون. من بعد اكتشفت بان هاد البنت هادي راه عندها déjà fans بزاف ودارت بزاف ديال الاعمال الواعرين وعندها millions of views in YouTube. يعني هاد البنت هادي شكون هي؟ فهمتي؟ درت des recherches ديالي، لقيت بانها سيده عندها واحد الفلوات هاربين، سيده متمكنة مزيان، ثقة في راسها، احسن rappeuse féministe في المغرب بالنسبة ليا انا من ال côté ديال les flows. ال qualité الي فايتها بال qualité الي الكليبات ديال الي و qualité ديال الصوت كيكونوا مخدومين مزيان احسن من قرطاس نسا. ولكن قرطاس نسا في الفلوات بحال قلتي هي يوسف 45 ديال البنات. انا تنهضر انا بكل واقعية وبكل مصداقية وما كنجي مع حتى شي واحد، تنقول الكلام كيفاش كنشوف، كيفاش كتشوفوا عيني وكيفاش كيحللوا اي واحد منطقي بعقل. Alors الاعمال اللي كانت دارت déjà قرطاس نسا، كانت دارت واحد العمل سميتو The End، دايرة le 1 جونفيي، زيد الكول اللي دارت featuring مع دراغانوف وريمبو، وبزاف ديال الاغاني اللي دارت قرطاس نسا. شيكي حياتي طاز عشاك ريمبو بيكي خالطك برو جبت معنا رامبو. Alors بالنسبة للحلقة اللي دازت ديال البارح، غادي نخليها لكم في description، غادي تمشيو غتفرجوا فيها. الحلقة ديال البارح ما كنتش عطيت قرطاس نسا الحق ديالها في الهضرة صراحة الله، وهذا اعتراف مني، لانني كنت قلبت على les vidéos ديال الكلاشات ديالها، كنت لقيت غير واحد ديال قدامي شويه، ولكن ما شفتش التالي ديال ال clash. Alors فاش ساليت الحلقة ديال البارح، direct ناس في les commentaires صيفطوا ليا clash ديال قرطاس نسا وقالوا لي هضر عليه حتى هو وعطينا التقييم ديالك عليه، حيت بحال اللي عطيت انا الطفل حقه اكثر من اللي عطيت قرطاس نسا. و that's why هاد الحلقة هادي جات حصريه، غادي تلاح ال clash ديال قرطاس نسا، غادي ندير عليه réaction وغادي نقيمو، ماشي سنقيم الاغنية نظرا لبزاف ديال العوامل، منها ال flow، اللعب كيفاش ملعوب، ال freestyle غادي نقيموه من جهة ال lyrics، ال clash، وغنقيموه جميع النواحي و les techniques ديال اللعب. هذا ال clash هذا انا اول مرة غادي نسمعو، هو راه لاحتو déjà شي 4 ايام هادي، ولكن دابا عاد غادي نسمعو دابا وغادي ندير عليه réaction حقيقيه، كيفاش غادي تصنت له اول مرة وشنو الرد الفعل ديالي غادي يكون، وغادي نقارن بينه وبين clash ديال تيفلون، وغادي نلاقيو les informations مع بعضياتهم كاملين، وغادي نشوفوا من جميع les côtés هو اللي قبل الاخر الرجول. بالمناسبة كنعتذر، كان عليا نتصنت ال clash ديال قرطاس نسا اللي كان قبل من ال clash ديال تيفلون اللي حط البارح. المهم ماشي مشكل، انا غادي نتصنت له دابا وغنحطوا النقاط على الحروف. يا اخي في شي فرقه تشطح دابا عاد صحا، قال لك عنده carrière في beef نديتي براكيناك، ما كنعترفوش بالراب 10 ريال. بغيتي غير beef، قول لهم سرطات قبلتني في الدار يا. oh wow wait wait a minute، حرداتو، wow، شلا flow ناضي الصاد، وحق الله شلا flow كي ناضي، وعطاتو القاصح في ال derrière derrière. سول يوسف غادي يقول لك انت غير flow فاش نغني العالي داك داك وهذا قالوا لي براما بكيت غنبيعو غير بال réclame، شنو كاع ما كان c'est drama فاك ال buzz يا. Wow, wait, wait. I have to say something, I have to say something. Wait, wait, قرطاس نسا، قرطاس نسا، الله يهديك. عيني غير نهضروا. نقول لكم واحد القضية اخوتي، السيدة متمكنة بزاف، حيت انا قبل ما نتصنت لهاد ال clash هذا. تصنت له بعض الاغاني ديالو لقيتها vraiment متمكنه، ولكن في هذا ال clash هذا ترى متمكنة الصاد، ترى حطات top line، يعني حطات واحد ال freestyle بقوامو. عرفتي شي freestyle بقوامو وبكجامو وحمقات الايام، وطريقه اللعب ناضيه في الرجوله، طريقه اللعب ناضيه متمكنة بزاف. كجام عندها فهمتي لاصق، ما كاينش ال décalage، ما كاينش التقرديع، ما قردعاتش ال rythme، داكشي كتحطو لاصق عبار point مزيان. فيا l'énergie ديال l'ultra تولي كاع ما كان سي تراما. باقي بوز لك موتولايت جلوط على الراب فوق القنطرة. كاع ما غينسالك سكون راس فيا. جلوطة عراك في القنطرة كاع ما غادي نساو la trace. جلوطة gang motherfucker. okay، داكشي علاش تيفلو قال في ديك ال track جلوطة ما عمري تلاقيتو كدا في الفريق في ال clash، وانتيا طه. وطه بالمناسبة بزاف د الناس قالوا لي شكون هو طه. طه صدق هو طوطو، هذا خبر قالوا لي بزاف ديال الناس les commentaires، يعني المصدر ديال الخبر جاي عند الناس اللي كومونطاو لي في الفيديو اللي داز. okay عاد فهمت، يعني دابا هي قابضه عليه الاسرار الفرويين، حيت انا ما قلت انا هاد البنيته مسكينه ظريفة هشيشه ما فهمتي، الساعة صدقات قابضه عليه الدواسه جلوطه. عارفين حنا ايام التيفلو كان بدا كلاشات مع جلوطه والطبقة ديال جلوطه gang motherfucker كذا، ولكن derrière وكذا what the fuck الساط، what's wrong with you؟ oh my god، عطاتك طشه خي تيفلو بالرجوله. ديال l'ultra ما قاريش بغا بال vitesse، غيكون كاسي بالسيف اجي ندير ال buzz ونحشي طه في ال disque. لا الحيس كتكون غير فاك، كنقول غير فاك تاع. okay، بغا يدير ال buzz دخل طه في ال disque، يعني بغا يدير ال buzz على طه اللي هو طوطو اللي اكتشفنا دابا طوطو، وقالت بان كنقول الحق انت كتقول غير fake. fake معنيتها ب l'anglais هي شي حاجة مزوره، يعني انت كتقول هضره مزوره. alors هي خرجات راسها من ديك التهمات اللي قال عليها تيفلو بانها عندها plan مع طه وكذا. الحقيقة يعلم بها الا الله، وحنا فهمتي كنشوفوا ال côté ديال ال clash، ال côté technique، فهمتي كيفاش. بالنسبة للفريستايلات بجوج اللي تلعبوا حتى التالي، وغادي نعطيكم التقييم صراحة الله، غنعطيكم التقييم الحقيقي. نكملوا بعدا حيت هنا راه حمقاتو بالرجوله. بقيتي كتساين بقيتي كتسال بحال شي bitch فوسفور كيسحابني دويت. oh my god كيبان لي ميكروب زايد بيني حاشي مستفزوك حاط حيت استفزوك وجهو سطيم واحد واش يدوز في العيون البكرة déjà في التفدوك. الدوس بقيتي فاكس عاصي الدوش راه مخبع في السطاح وجلوطه عنده في الدوش. big up لشي واحد اللي كومونطاو ليا في ديك الفيديو اللي داز وقالوا لي راك ما عطيتيش القرطاس النساء حقها، و vraiment ما عطيتهاش حقها في الفيديو اللي داز بدون قصد مني، ما كنتش قاصد، ولكن ما كنتش لقيت عليها des informations، ما كنتش لقيت هاد ال clash الحقيقي اللي داير عليه الفيلم. that's why حمقاتو بالرجوله، حمقاتو عطاتو واحد انت شوف، انا نقول لك التقييم ديال جوج كلاشات التاليين اللي وقعوا التاليين، اخر جوج كلاشات، حيت دابا حنا تنهضروا في حوايج اللي اخبار جديدة، فهمتي، الحاجة الحصريه. اخر جوج كلاشات تكلاشاو دابا بعضياتهم، اخر clash ديال تيفلو، اخر clash ديال قرطاس النساء. الا قيمناهم بجوج من جهة ال freestyle، بان ال freestyle في الكجام، في الكجام زعما في طريقه الهضرة وفي شنو تقال، تيفلو عطاها القاصح، عطاها القاصح بالرجوله ياك، ولكن ال freestyle ديال تيفلو طاح له الميزان واحد اللقطات صراحة، طاح الميزان surtout فاش كان قال ديك طه وحقا ومشات تما فلتت له واحد شوية، vraiment فلت له الميزان واحد شوية، وفي ال freestyle ديالو ما كانش ناضي صراحة. غادي نحط انايا ال freestyle ديال قرطاس النساء وال freestyle ديال تيفلو، غادي نعطيهم بحال قلتي كل حاجة وغادي نعطيها التقييم ديالها. بالنسبة لل freestyle طريقه اللعب التكنيك، قرطاس النساء تقبات تيفلو في ال technique، alors تفوق القرطاس النساء بالنسبة لل technique، ال technique لعبات في التكنيك واعر. وبالنسبة للكجام والقصوحيه ديال الكجام ما نعرفوش حنا الحقيقة شكون هو اللي واقع له البلانات ال vrai وداك الشيء، ما غاديش نعرفوا الحقيقة حيت حتى واحد ما غيعلم بالحقيقة، حيت حتى شي واحد ما كان معاهم وحياتهم هذيك الله يسهل عليهم. ولكن حنا تنهضروا. شكون اللي حمق الاخر بالكجام. انا كنظن بان قرطاس النساء تفوقات على التيفلون في جوج كلاشات التواله، انا تنظن وان بعض الظن اثم، ولكن انا تنظن بان قرطاس النساء تفوقات على التيفلون بال flow، بال freestyle، بال clash، بكل شيء تفوقات عليه. حتى هو جاوبها وكذا، غير هو بحال قلتي تيفلو في الكلاشات ما كيكونش ناضي. فاش هو في تيفلو باش يكون واعر، باش يحط لك projet، كيحط لك projet، اغنيه، track، فهمتي، كليب، كجام ناضي، عنده واعر في ال lyrics، صراحة الله واعر في ال lyrics كذا. ولكن القرطاس الصراحة الله راه برافو عليها، راه وحده من احسن الروابا في المغرب واحسن rappeur بالنسبة للبنات في المغرب، بالنسبة لل flow وال technique وتا ال qualité، عندها ال qualité، ماشي بحال الي ولا بحال اختك، ماشي اختك زعما اختك هادي. والله اخوتي ما كنبغي نقول هاد اختك هادي تنحشم وحق الله العلي العظيم. اختك وما شنو فيها، اختنا مالها كدير راب الله يسهل عليها، never mind. Alors كانت هذه الحلقة ديال اليوم بتفوق قرطاس النساء، تنقولها حصريا على القناة ديالي. قرطاس النساء تفوقات على الطيفلو في هاد اخر جوج كلاشات، ومازال ما تسالت المعركة بيناتهم بجوج حتى غادي نشوفوا شنو غيوقع في حلقات جديدة. كنتمنى تكون عجبتكم هذه الحلقة هذه، وكنتمنى تبارطاجيو الحلقة مع الاصدقاء ديالكم وتخليو لي في الكومونتيرات جميع الاراء ديالكم. كنبغيكم بزاف بزاف بزاف، تهلاو في راسكم، الى حلقة مقبله ان شاء الله. Roll it, roll it, roll it, roll it, roll it, roll it, roll it. Girl, I love it.